الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. زاد ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. باري مقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
ثم لتسألن يومئذ عن तवज्जो के साथ सुन करके तब पढ़ना। صدق الله